فيصل عبد الكريم زار وادي الدواسر عشان يزور مصنع رست لابو محمد. زاركم فيصل عبد الكريم وقال بتجون بكره بتشوفون مصنع يعني يشرف المنتج السعودي باذن الله. فبكرة ان شاء الله بنزوركم بالمصنع بحول الله، ونشوف كواليس مياه رست باذن الله تعالى. شكرا لك ابو محمد، الله يسلمك. ضيافة أبو محمد مع نخبة من المؤثرين. صباح. هلا والله بحاج، وش شفت قبل شوي؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله كأنك في الجبل الصناعية، ما شاء الله. ما بعد شفت شيء. عز الله ما فيهم حين، الله يبيض وجهك. بتشوف هنا شيء عجيب. ما شاء الله تبارك الله. شوف المساحة. ما شاء الله تبارك الله. 50,000 متر مربع. طيب بقول لك شيء. لبيك يا اخي، متابعينك دائما وين بحاج؟ ليش ما جبتوا بحاج؟ يا جعل ربي يطول اعمارك. وامس يوم دروا عنك. والله انا من يا حظهم فيك. انتم يا حظهم فيك يعني، بس ورهم وجهك. ممنوع يا مديري. لا ما عليك، شوي شوي بس. ممنوع هذا، ادري انك لا ما دخلنا داخل. هذا بن قويل، حي والله ذا الراس نشهد. بهاج منورنا اليوم، الديرة قريبة. يعني واحدة من المياه التي تباع وقارنت بالسماكة تجد أن السماكة خفيفة جدا، بحيث أنه قد تكون تتآكل مع التخزين، مع النقل، مع الحرارة. بعضها لا، جودة الصناعة، جودة البلاستيك، جودة المراقبة من خروجه من البئر إلى وصوله إلى المستهلك، التعبئة والتغليف والنقل والتنقية والفلترة كلها. فهاد لبيه يا ابو ركان. ابي مكة. يا مرحبا، ترحب الله يبقيك. جانا ضيوف يا ولد. الله يحييهم. جانا ضيوف شخصين يقول فلوس، الله لا يوفقه. 24 سنابه. ما شاء الله بارك الله. يلا دخلتوا عالم الشهرة اليوم. مرحبا. خيرك. الله تبارك الله بجيتكم. الله يطول الله يحييكم، والله ان جيتكم من هالشرف ومن هالنماس ومن هالسعادتنا وتصويرنا الشيك. الله يبارك فيك. مرحبا والله ومسهلا، الله يحييك. جل عامر ان شاء الله. واللي عمرك يا مرحبا بالغالي. نسميها شعثة. امتحنا ندمي دايرين. صحيح. وش هنا الحبيب اول كذا ما اعرفها. رجال انا رحب فيكم في بيته ذيب، وانا والله العظيم خادم. دكتور يا مرحبا يا دكتور. يا مرحبا. تشطفنا ابو راكان، انت ابو راكان تجي هنا بعدين تروح من جديد من جديد. يلا يا مرحبا يا مرحبا. طالع فينا. الله يلعنكم. الله يبيض وجهك. اشهد الله اني مستانس بجيد وجيت الربع حاضرين كلهم. والله انا اللي مستانسين ولا انا سعداء، وترى هذا ابونا. يا مرحبا. طيب جعل ما يطيب غيرك يا بهاج. يا هلا والله يحييك. مرحبا مرحبا مرحبا. نسلم عليكم قبل. مرحبا يا بهاج. سلمى. يا مرحبا. مرحبا بملايين. الله يبقيك يطول عمرك. مرحبا السنافي. يلا حيه. الله يحييكم تحالكم. نورتوا الوادي. مرحبا بكم ومسهلا. يا هلا. طول عمرك ووالدك. البقى يا غالي. انت وانت قوي. ها؟ هذا بيت اخوك.